الاخوان، انا كنتعمد نجاوب على هاد النوع ديال هاد les questions. كنخلي les questions، كنحاول نجاوب على، لان هادو هما 95. ونكمل لكم الدراري، الله يجزيكم بخير. راه الويب ماشي الفلوس بوحدهم، راه هذا هو الفرق بينه وبين هذا الشيء اللي شحال هادي شكون اللي كيدير الفلوس. نفس الحاجه الاخ الكريم، عندك 1000 درهم واش نبدا بها؟ على حسب ما ديك الكلمه، ركزوا معايا، هذا اهم story تقريبا في حياتي غنقولوا ديك الكلمه. والله يجزيكم بخير، راه ما تدويش على الربح الا انت ما خدمتيش واحد 6 شهور وانت كتضرب كتضرب كتضرب. غن partager معكم غدا. خويا ولا اختي، راه ماشي السؤال شحال خاصك باش تبدا، لاش كتعرف، هذا هو السؤال. شباب، غنوقف هنا وغنديروا واحد نقطة نظام. الله يجزيكم بخير، الله يجزيكم بخير. شوفوا معايا، ركزوا معايا مزيان، الله يجزيكم بخير. وبدا طبق كما قلت لك في ال ads، وجيب واحد ال budget صغير، 5 دولار في النهار، تلقاها وما تسناش منها الفلوس، وتلقى هذا وتلقى ال produit. راه الاخوان كنقرا هضرتكم، كنقرا في les groupes، كنقرا داكشي كتكتبوا. راه لا، انا نقول لك 99% من دوك الناس راه والله الا غادي تجلس مع. غنسالي هاد story الدراري. نقول لكم الاخوان، راه ال affiliate ولا ال cash وال e-commerce بصفة عامة راه بغا. خويا، عندك واحد المثال باش نشرح لك شنو قلتي. قلتي انت بغيت تولي طبيب، نعطيك مثال بالطب. دابا انت بغيت تولي طبيب وجيتي قلتي لهم.